كيفاش الوالدة كانت كتحيد لي الحوايج انا في الدوش هكا هكا بشوش. دابا هذا هو انا، ياك؟ هذا هو انا جاي، انا جاي. فين كنتي؟ كنت كنلعب مع الدراري. فين؟ خرجت عند الباب ما بنتيش ليا في ال terrain اللي كاين لهاد الشيء. امتى وليتي كتغسل تما؟ كتلوي انت، كتعرق. فاش كتعرق ما كتحيدش ليك امك الحوايج هكا، التيشيرت بوحدو والشورت عاد ال garçon. كتشدك امك من هنا من هنا من هنا، ماشي هكا، بالمقلوب هكا هكا. كتشدك امك هكا وكتشد لك الشورت وال garçon وكدير لك ديك دخل دوش هكا، كتحيد لك حوايجك هكا، دخل. كتقشرك. فاش كتقشرك تتولي انت سفاحي، ما كتعرفش امتى جلستي فوق داك الكرسي. اش من كرسي؟ داك الكرسي ديال البلاستيك اللي فيه الثقبه الوسط ومهرس، كتحطك فوقو بالجهد باش الترمه ديالك تدخل في ديك الشقة وكيقرص دين امك داك الكرسي وكتنوض بالحر ومع السقف. كنا كندوشو في الكابينه حنا، ما كانش الدوش، الدوش ما كانش، الكابينه مع ديك الحر ديال وا كيضرب دين امك السقف طق، التنويم المغناطيسي، كترخى، كتبدا الدنيا كدور، كتشدك امك كتلقاك واجد، كتبدا تحك.